ورحمة الله وبركاته أجمعين. أحباءنا في الله، نسأل الله العظيم رب العرش الكريم أن يكفينا وإياكم شر أهلنا جميعا. اليوم عندنا الأعشاب والعلاجات في الطب البديل والطب الشعبي من كافة أصقاع العالم. عندنا أولا التهاب الحلق، التهاب الزور أو الحلق. هذه مشكلة تصاحب عادة نزلات البرد، أو قد يحدث بدونها طبعا. هي سببها نتيجة عدوى فيروسية أو بكتيرية تتسم بأن الإنسان لا يستطيع البلع، تتسم بأن الإنسان بني آدم عبد الله لا يستطيع أن يبلع، وقد يرافق ذلك ارتفاع في الحرارة. خلينا نبدأ بعلاجات الطب الشعبي والطب البديل. أفضل شيء بالنسبة لالتهاب الاحتقان الحلق، أفضل شيء على الإطلاق من بين الأفعال قاطبة هو أعطيني يا جاي الشريف، أعطيني يا جاي خلصيني، هاتي تفضلي خذي هاكي. هو استخدام الغرغرة، استخدام وشو طال عمركم الغرغرة، الميرمية مع الملح الخشن. الغرغرة بمغلي الميرمية مع الملح الخشن أحد أفضل الإجراءات البيتية التي من الممكن أن نتخذها بعيدا عن الأدوية الكيماوية وفي المنزل، وهي مادة رخيصة. وأكثر شعب على كوكب الأرض، أكثر شعب على كوكب الأرض يشرب الميرمية من هم؟ أكثر شعب على كوكب الأرض يلد، أكثر شعب على كوكب الأرض يشرب الميرمية مين يا بنات يا عرب الله؟ الفلسطينيات. الفلسطينيين أكثر شعب يتوالد على كوكب الأرض، وأكثر شعب يتناول الميرمية. الميرمية وش فيها؟ الميرمية تنشط المبايض. بيضة الفلسطينية قد راسنا كده، كل يوم تلد الفلسطينية. الله هداهم إلى الميرمية، ولذلك الفلسطينية ب9 شهور بتلد، العربية 1 تلد 10. كل فلسطيني عندها 40 ولد ما شاء الله، ولذلك صامدين إن شاء الله. وما في أحد يتساءل منين بيأكلوا هذول. الله بيطعمهم. اشرب الميرمية. ولك انتوا العرب ألا تسألون أنفسكم؟ انتوا أيتها العربية، أيتها الأمازيغية، أيتها الأرمنية، أيتها الكردية الشركسية، ألا تسألون أنفسكم؟ ما بتسأل أنفسكم ليش الفلسطينيات كل يوم بلدن؟ فلسطينيات كل 24 ساعة بلدن ولد. ليش؟ يعني بيشرب الميرمية يوميا، ميرمية، ما عندهم سالفة غير الميرمية. إذا شربوا مية بحطوا ميرمية، إذا شربوا شاي ميرمية، بابونج لازم ميرمية. منشط رهيب للمبايض. ألا تسألين نفسك ليش الحامل ممنوع تشرب ميرمية؟ الحامل ليش ممنوع تشرب ميرمية؟ ولكن الحامل إذا شربت ميرمية بتجهض ثاني يوم، بصيب إجهاض. ليش؟ لأنه الميرمية منشط، خلي البيضة قد راسكن كده. بدك أولاد شربي ميرمية، اضربي تعلمي من الفلسطينيات. الغرغرة بالميرمية استغفر الله العظيم، والملح الخشن
أحد أفضل الإجراءات اللي ممكن تعمليها ببيتك هي الغرغرة بهذه. قد تقولين يا أبو عبد العزيز طيب العيال صغار، أطفال صغار ممكن يشربوا منها شوي، ما في مشكلة، بالملعقة يشربوا، طهر رهيب. هل تريدين وصفة قوية جدا؟ ممكن. إذا عندك التهاب بالحلق ولا تريدين أخذ دواء كيماوي، هالسموم الكيماوية، في وصفة أخرى أيضا. كوب موية، كوب ماء ساخن، ملعقتين كبيرتين من عصير الليمون، نصف ملعقة صغيرة من الملح الخشن، عصير نصف حبة فليفلة حمراء. ما في فليفلة حمراء حلوة، في حارة وفي حلوة. عصير نص حبة فليفلة، اعصروها وحطوها وتغرغر بيها، خلاص تغرغر فيها كل ساعة ساعتين، كل ساعة خلاص بكرة ما شفاء تام إن شاء الله. وإذا كنت تأكل حار حط بدل عصير الفليفلة الحارة الحلوة حط حارة، يكون أسرع وأسرع. هل يوجد أبو عبد العزيز علاجات للالتهاب الحلق هذا؟ يوجد. شوربة الدجاج مع الثوم، اضرب لك راس ثوم كبير، دقه وحطه على شوربة الدجاج واشرب. فوق الممتاز. اعملي غرغرة بخل التفاح. عندك لوز خل التفاح مع ماء عادي فاتر، خلطي لك كل كوب مثلا، كل كوب 3 ملاعق كبيرة، خلطيهم طول خلاص تغرغري كل ساعة من أول يوم تشفي إن شاء الله تعالى. بعد الشفاء والتشافي من التهاب الحلق، رجاء وفضلا غسل فرشاة الأسنان بالخل وتعقيمها بشكل جيد لكي لا تعود العدوى إليكم مرة أخرى. كذلك رجاء أثناء فترة العلاج غسل فرشاة أسنانكم بعد كل استخدام بالخل والماء والملح. الآن نأتي إلى السعال. طبعا السعال نوعين، في سعال جاف وهناك سعال رطب. أحد أفضل التدابير المنزلية التي ممكن أن نستخدمها لعلاج السعال على الإطلاق، أفضل علاج نورمال طبيعي على كوكب الأرض لعلاج السعال وأشرف علاج، كاسة شاي محلاه، كاسة بابونج أو شاي محلاه بالعسل وعليه عصير ليمون. أفضل علاج منزلي في العالم للسعال، للصدر، للزكام، كاسة شاي أو بابونج ساخنة، حطي عليها ملعقة عسل مع عصير ليمون، حركي وقولي بسم الله. أحد أفضل التدابير على الإطلاق. أفضل دواء في العالم، أفضل علاج على كوكب الأرض لإخراج الوسخ من الصدر على الإطلاق، وبعد تجارب المؤكدة، هو هذا العلاج. أفضل علاج جربت بحياتي لإخراج الوسخ من الصدر و100% على الإطلاق هو
تشربوا عصير، تشربوا شاي أو بابونج ساخن وتحطوا عليه ليمون، عصير ليمون وملعقة عسل أو ملعقتين عسل، زائد هذا العلاج. هذا العلاج اسمه اليانسون النجمي. اليانسون النجمي، حطه في فمك وامضغوه. اخواتنا في غزة المحتلة من قبل فلان وفلان، اخواننا في فلسطين المحتلة، اخواننا في مناطق الجهاد والرباط، هذا بدل الأدوية. هذا إذا معك وسخ بصدرك، اخواننا في فلسطين المحتلة امضغوه، حطوه فمكم وامضغوه يطلع الوسخ. أنتم غير قادرين في فلسطين على شراء العلاج، خذوا من هذا، حطوه فمكم وامضغوه يخرج الوسخ من صدركم. اسمه اليانسون النجمي، حبل حلاوة النجمي. قد تقول أخت أو أخ يا أبو عبد العزيز، ممكن نطحنه ونعمله شاي مثل الشاي؟ ممكن، ولكن لن تستطيعوا شربه، لن تستطيعوا شربه. قبل كم يوم أصبت بالتهاب رئة شديد جدا، ونطقت الشهادة وكنت سأموت. نطقت الشهادة كنت سأموت لأنه صدري سكر نهائيا. وذهبت إلى طبيب مصري صديق وأخ، وهو من أفضل من رأيت من الأطباء في المنطقة التي نحن فيها. أفضل طبيب رأيته بحياتي في المنطقة التي نحن فيها، مصري ويعمل في مكان ما. فذهبت إليه، كتب لي علاجات ضخمة جدا مجلجلة. طبعا أنا جسمي لا يتحمل المواد الكيماوية، ففورا قلت لهم عبد العزيز أحسن حل هو اليانسون النجمي، اليانسون هذا النجمي. فقال طيب أنا الذي أعرفه يا أبو عبد العزيز أنك أنت تمضغ، فشو رأيك نطحنه ونعمل لك إياه مثل الشاي؟ قلت له والله أحسن أسرع. فلما طحناه وعملناه مثل الشاي لا يمكن شربه، ما نقدر نشربه، طعمه مثل الحامض على حلو، ما بعرف شلون، فما تقدر تشربه. فأجبرت نفسي على شرب كاس واحد بالعصا، ففي الصباح تحسنت 60-70% بعد شربه مرة واحدة. هذا أقوى علاج على كوكب الأرض والمريخ وعطارد وزحل لإخراج الزبل والوسخ والنتن من الصدر. وإذا كنت بتدخن أو بتشيش أو بتشرب حشيش تلف، يخفف لك الرغبة جدا، يخفف لك الرغبة جدا. زائد يقتل إذا عندك ريحة كريهة بالحلق يقتلها من أول مرة. إذا عندك حلقك ريحته كريهة يروح لك الريحة، مجرد تحطيه في فمك وتمضغيه خلاص تروح. ورخيص، أرخص من الفجل، وأرخص من الفجل، وأرخص من الميرمي. العرق سوس، حراق السوس. عرق السوس، حراق السوس. هذا عرق السوس إذا خلطناه باليانسون، باليانسون حب الحلاوة، اليانسون هذا اليانسون اسمه يانسون.
ها لو خلطوه مع اليانسون ومع الزعتر ومع ملعقة مع قدر نصف كوب عسل مع كوب ثلاث أكواب ماء ساخن، وخلطوه ببعضه وغليتيهم على نار هادية، ورجعتوا غليتوهم على نار هادية مثلا شيء لحتى تغلون على نار هادية، وثم تنزلون وتصفون وتشربون. أحد أفضل العلاجات على الإطلاق لعلاج السعال، وممكن تتغرغر وتشربه ما عندك مشكلة. هل يوجد أدوية أخرى لعلاج السعال؟ نعم يوجد عصير البصل والعسل، أو أكل بصل وبعد يوم شوي أكل عسل. البصل والعسل علاجان عجيبان للسعال. طيب إذا عندك ولد طول الليل كيف توقفين السعال؟ شممين زيت النعناع، زيت النعناع، خليه يشم زيت النعناع يتوقف السعال. هل تعاني إخواننا خاصة إخواننا في فلسطين المحتلة الغير قادرين على شراء الأدوية، خاصة إخواننا في سوريا في مناطق الحرب، خاصة إخواننا في ليبيا في مناطق الحرب، إخواننا في العالم في مناطق الحروب والزلازل والمحن والقلاقل؟ أفضل علاج ممكن تعالج السعال من خلال بذور الشبث أو نبات الشبث الرخيص هذا الموجود بكل مكان بالسوق الخضار عند بيع الخضار. شو ملعقة صغيرة مطحونة مع كوب ماء ساخن، اتركها تتنقع 10 دقائق، ثم صفيها وحط لك ملعقة عسل واشرب كل يوم 3 مرات، يروح لك السعال بإذن الواحد الأحد. الحلبة ممتازة. الآن علاج التهاب الحنجرة، البحة، صوتك راح، وخصوصا أخواننا وأخواتنا المغتربين في بلاد الباردة في أمريكا، في البلاد كندا، بناتنا بكندا، بناتنا عيالنا شبابنا بأمريكا بالمناطق الباردة بالكندا أيضا. بحة الصوت، التهاب الحنجرة، كيف نعالجه يا بنات؟ العلاج إن شاء الله تعالى سهل جدا. أولا إذا أصبنا بالتهاب بالحنجرة أهم علاج في العالم على الإطلاق هو التوقف عن الكلام. هو التوقف عن إيش؟ عن الكلام. ممنوع تتكلم هس ولا كلمة يالا ممنوع تتكلم، ممنوع الكلام. إذا أصبنا بالتهاب بالحنجرة أو بحة صوت أهم علاج هو التوقف عن الكلام، ممنوع الكلام. ونشرب ميرمية مركزة فورا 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 فورا. تعملوا ميرمية كثروا مع شوية مي، اغلوهن شوي مش طبخ، شوي، وخليه ثقيل واشرب منه وحط معه عسل واشرب. هذا أبعد أسرع العلاجات في العالم للموضوع هذا، ولكن بشرط ولا كلمة، ممنوع تتكلم. ممنوع تاكل بارد جدا وساخن جدا، لازم تشرب فاتر. إذا عطشت ما تشرب مي باردة، لا مي عادية من الحنفية بالروبينة. وإذا بدك تشرب شاي ممنوع تشربه ساخن، لازم فاتر. إذا استطعتوا أن تجدوا أبو فروة هذا اللي اسمه كستناء، هذا ممتاز جدا، أكلوه، شووه وأكلوه، أو دقوه، خذوا زيته هذا ودهنوا حالكم فيه، ما في مشكلة.
حمام بخار البابونج، بخار الشاي، بخار الميرامية، حطوه بالكاس قبل ما تشرب الشاي، خلي البخار يدخل خشمك وحلقك. إذا كنت بتقدر تاكل شطة، إذا كنت من اللي بياكلوا شطة مباشرة اعصر فليفلة، حبة فليفلة حارة، مش تشيلي الحارة، هي الحارة حرورته وسط، اللي حارة وسط كبيرة، هذا حار وسط، عصيرها حطها بالخلاط، خذ عصيرها وحط عليها ليمون وعسل، ليمون وعسل، وكلها تشفى من أول مرة بإذن الله. أكل ثوم، سن ثوم، امضغوه فمك وابلعوا شوي شوي، واشرب وكل وراه ملعقة عسل كده. طيب في حل ثاني عشان التهاب الحنجرة، جيب ثوم دقه، دق الثوم، دقه وحطه مع زيت زيتون، دقه خليه عجين، حطه مع زيت الزيتون السخن الدافي، دفيه واخلطهم وبلحم واضرب وراهم ملعقة عسل، خلاص من أول مرة تشفى. وخصوصا إذا دخلت الخليط هذا شوي شوي وبلعته شوي شوي. ممكن في ممكن تجيب كيس أو قربة فيه مية فاترة مش سخنة نار تحرقك، يعني محتملة، تحطها هون وأنت جالس، تحطها هنا وأنت جالس، مو وأنت نايم، هنا وأنت جالس، يعني للأمان والسلام. طنين الأذن، طنين الأذن أحد مثلا في هناك أدوية تسبب طنين أذن، مثل الإسبرين، الإسبرين بيعمل طنين أذن. أفضل علاج لطنين الأذن هو تجيب خردل حب بسنتين، 5 سنت أمريكي، يعني بربع درهم مغربي، بربع ريال سعودي، 5 6 حبات 10 حبات، دقوهن ناعم مثل البودرة، وبلوهن بزيت، وجيبوا قطنة بلوها بزيت السمسم، جنجلان سمسم، حطوها بدانكم وللصبح يروح الطنين. امضغي حب الهيل، امضغي حب الهيل، حب الهيل، امضغي حب الهيل بالليل قبل تنامي، أيضا يعالج الشخير. هذا حب الهيل، حب الهيل بالليل إذا حطيتيه بفمك ومضغتيه بالليل، مضغتي شي 3 4 حبات كل شوي حبة إذا يعالج مرض الشخير وطنين الأذنين. اللي عنده طنين بالأذنين شم نعناع، شم النعناع أيضا. عندك أحد أحسن العلاجات لطنين الأذنين هي الجنكة، كزبرة البير، الجنكة أو الجنكو، هذه ممتازة جدا جدا لطنين الأذنين، لا يعلى عليها في العالم. نسأل الله العظيم رب العرش الكريم أن يفتح لنا وإياكم في العلم. نختتم بشيء مهم، بآخر علاج، آخر مرض، في عندنا نزيف الأنف، نزيف الأنف أو الرعاف. طبعا يوجد مليون علاج في العالم، ملايين العلاجات في العالم لنزيف الأنف، لكن سأعطي علاج مدى الحياة لإيقاف الرعاف، سأعطي علاج نهائي بإذن الله للرعاف أو نزيف الأنف، يعني إذا استخدمته مرة واحدة تشفى مدى الحياة، تشفى
مدى الحياة. إن شاء الله تعالى سنقدمه في الفيديو القادم، بعد 5 دقائق.